أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم سأذكر شيئا من غزوة بني النضير. وبالنسبة إلى التعريف بقبيلة بني النضير، فإن بني النضير كانوا عائلة من يهود المدينة المنورة، وقد ذكر بعض المؤرخين أنها كانت قبيلة من يهود خيبر، وكانت قريتهم تسمى بالزهرة. لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، كان زعيم بني النضير حينئذ حيي بن أخطب، وكان في الجيل السادس من أجداده شخص يدعى نضير بن نحام، وباسمه تسمى هذه القبيلة بنو النضير. كانت أم المؤمنين صفية رضي الله عنها ابنة زعيم بني النضير حيي بن أخطب. يعود نسب حيي بن أخطب إلى هارون أخي موسى عليهما السلام، وكان عدد من الناس في نسب حيي حظوا شرف كونهم أنبياء. الأمر الذي كان حيي يفتخر به، وكان يقول متفاخرا: يلطف بنا الله في الدنيا وسيلطف بنا في الآخرة أيضا. وسوف يعذبنا بضعة أيام بسبب خطايانا، وفي النهاية ستكون الجنة هي مسكننا. وبسبب هذا الكبرياء والغطرسة المتعلقة بالنسب، أعرض حيي عن تعاليم رسول الله صلى الله عليه وسلم. واستقرت قبيلة بني النضير في الجهة الشمالية الشرقية على بعد نصف ميل من مسجد قباء، وكانت مساكنهم تأتي أولا انطلاقا من وسط المدينة المنورة، وكان مسجد قباء يقع على مسافة قصيرة إلى ناحية الجنوب من مسكنهم. وقعت غزوة بني النضير في ربيع الأول السنة 4 للهجرة، وقيل أنها وقعت قبل غزوة أحد، وبه قال الإمام البخاري، ولكنه كتب في المكان نفسه أنها عند ابن إسحاق وقعت بعد غزوة أحد ووقعت بئر معونة، في حين يرى ابن كثير وأكثر المؤرخين وكتاب السيرة أن غزوة بني النضير وقعت بعد غزوة أحد. لقد ورد عن أسباب غزوة بني النضير أن قريش مكة كتبوا قبل وقعة بدر إلى عبد الله بن أبي بن سلول ومن كان يعبد معه الأوثان من الأوس والخزرج، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ بالمدينة. كتبوا إليهم: إنكم قد آويتم صاحبنا، وإنكم أكثر أهل المدينة عددا، وإنا نقسم بالله لتقاتلنه أو لتخرجنه،
أو لنستعدين عليكم العرب ثم لنسيرن إليكم بأجمعنا حتى نقتل مقاتلتكم ونستبيح نساءكم وأبناءكم. هذا ما كتبه كفار مكة إلى رؤساء المدينة. فلما بلغ ذلك عبد الله بن أبي ومن كان معه من عبدة الأوثان تراسلوا واجتمعوا لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فلما بلغه صلى الله عليه وسلم لقيهم في جماعة من أصحابه فقال لرؤساء المدينة: لقد بلغ وعيد قريش منكم المبالغ، ما كانت لتكيدكم بأكثر مما تريدون أن تكيدوا به أنفسكم. تريدون أن تقاتلوا أبناءكم وإخوانكم. فلما سمعوا ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم عرفوا الحق فأعرضوا عما عزموا عليه وتفرقوا. وهكذا لم يؤثر فيهم تهديد قريش. ثم بعد وقعة بدر كتبت قريش إلى اليهود مرة أخرى: إنكم أهل الحلقة والحصون، وإنكم لتقاتلن صاحبنا أو لنسيرن إليكم حتى نقتل مقاتلتكم ونستبيح نساءكم. فلما بلغ كتابهم اليهود اجتمعت بنو النضير بالغدر، لأن قبائل اليهود كانت تريد مسبقا القضاء على قوة المسلمين وشوكتهم بأسرع ما يمكن. والآن فكروا في خطة يقتلون النبي صلى الله عليه وسلم وفقها والعياذ بالله. فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن اخرج إلينا في 30 من أصحابك، وليخرج منا 30 حبرا حتى نلتقي على أمر بمكان نصف بيننا وبينك، فيسمعوا منك، فإن صدقوك أي علماء اليهود وآمنوا بك آمنا بك كلنا. فلما كان من الغد غدا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في 30 رجلا من أصحابه، وخرج إليه 30 حبرا من اليهود، حتى إذا برزوا في براز من الأرض قال بعضهم لبعض: كيف تخلصون إليه ومعه من أصحابه 30 رجلا كلهم يحب أن يموت قبله؟ وبهذه الحالة إن الهجوم عليه سيكون صعبا للغاية. فأرسلوا إليه: كيف نفهم ونحن 60 رجلا؟ فاخرج في 3 من أصحابك ونخرج إليك في 3 من علمائنا فيسمعوا منك. فخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في 3 من أصحابه، وخرجت 3 من علماء اليهود واشتملوا على الخناجر وأرادوا الفتك برسول الله صلى الله عليه وسلم. كان الرسول صلى الله عليه وسلم في الطريق إليهم، وإذ أرسلت امرأة ناصحة من بني النضير إلى أخيها، وهو رجل مسلم من الأنصار، فأخبرته خبر ما أراد بنو النضير من الغدر برسول الله صلى الله عليه وسلم. فأقبل أخوها سريعا حتى أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فساره بخبرهم
قبل أن يصل إليهم. فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. يقول أحد المؤلفين وهو يذكر سببا آخر لهذه الغزوة: أرسلت بنو النضير رسالة إلى قريش سرا تحرضهم على قتال رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل وأخبرتهم أيضا عن بعض نقاط الضعف في دفاع المسلمين، وكان ذلك لما نزلت قريش بالقرب من أحد لقتال المسلمين. ولهذا السبب لم يذكره إلا موسى بن عقبة. وفي بعض الروايات أن اليهود أيضا حرضوا جيدا قريش مكة قبل غزوة أحد، مما أدى إلى وقوع غزوة أحد. وذكر سبب مباشر ومهم آخر أيضا لهذه الغزوة، أن سيدنا عمرو بن أمية الضمري كان قد قتل 2 من بني عامر أثناء عودته من بئر معونة، وكان لهم عهد مع المسلمين. وحين توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى بني النضير بخصوص المشاركة في ديتهما، لأنه كان من بنود الميثاق مع اليهود أن يعاونوه في الديات، وتفصيل هذا الحدث كما مر بيانه في ذكر بئر معونة، أن سيدنا عمرو بن أمية الضمري كان يعود من بئر معونة إلى المدينة، وحين وصل إلى موضع قناة، وهو أحد 3 وديان مشهورة بين المدينة وأحد، حيث كان الزرع، لقيه 2 من بني عامر، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عقد معهم عهدا، فسألهما سيدنا عمرو عن نسبهما فأخبراه، فبقيا معه. فلما ناما هاجمهما سيدنا عمرو بن أمية الضمري فقضى عليهما، ثم أسرع إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقص عليه القصة كلها. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس ما صنعت، فقد كانا في عهد معنا. فقال له سيدنا عمرو بن أمية الضمري: لم أكن على علم بذلك، كنت أعدهما مشركين وقد غدر بنا قومهما. فكان سيدنا عمرو قد أخذ معه متاعهما وثيابهما، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة متاعهما وثيابهما إلى ذويهما، ثم أرسل هذه الأشياء مع الدية. بعد ذلك توجه حضرته صلى الله عليه وسلم يوم السبت إلى بني النضير، فصلى في مسجد قباء، وكان معه أقل من 10 من الصحابة الكرام من المهاجرين والأنصار. فلما وصل إلى بني النضير وجدهم في مجالسهم، فجلس معهم ليتكلم، ليشاركوا في دفع دية من قتلهما سيدنا عمرو بن أمية الضمري. وعن أسباب هذه الغزوة كتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا، ويتضح الموضوع منه أكثر، فقد قال: لقد ذكر أرباب الحديث والسير شتى الأسباب لهذه الغزوة، وبسبب هذا التعارض حصل اختلاف في تعيين زمن هذه الغزوة أيضا. فابن إسحاق
وابن سعد اللذان اتبعتهما هنا من دون بحث معين ذكرا غزوة بني النضير بعد غزوة أحد وبئر معونة، وذكرا سبب ذلك أن عمرو بن أمية الضمري الذي كان الكفار اعتقلوه في بئر معونة ثم تركوه، حين كان عائدا إلى المدينة لقيه 2 من بني عامر، وكانا قد عقدا عهدا مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلما لم يكن عمرو على علم بذلك العهد فقد قتلهما عند سنوح فرصة قصاصا لشهداء بئر معونة الذين كان سبب قتلهم رئيس بني عامر بن طفيل. وإن كان رجال بني عامر شخصيا لم يشاركوا في قتلهم، كان سيدنا عمرو اعتبرهما من أعداء المسلمين بناء على غدر عامر بن طفيل فقتلهما. فلما وصل عمرو بن أمية إلى المدينة أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ما جرى وقتله إياهما، فلما علم صلى الله عليه وسلم بقتلهما أبدى سخطا كبيرا على فعل عمرو بن أمية وقال: كانا في عهد معنا. ثم أرسل الدية فورا إلى ورثتهما. فلما كان بنو عامر حلفاء بني النضير وهم كانوا حلفاء المسلمين، لذا كان يجب على بني النضير بمقتضى العهد أن يساهموا في دفع الدية، لأن بني النضير كانوا حلفاء بني عامر والمسلمين أيضا، لذا كان يجب على بني النضير أن يتحملوا نصيبا من الدية. فتوجه صلى الله عليه وسلم برفقة عدد من الصحابة إلى مساكن بني النضير، فذكر لهم ما حدث كله، وطلب منهم الإسهام في الدية، أنه حصل القتل خطأ ويجب علينا أن ندفع الدية، وعليكم بمقتضى العهد أن تشاركوا في هذه الدية. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه إن هذه الرواية أخذها معظم المؤرخين، وهي التي راجت وشاعت في التاريخ عموما، لكن مقابلها قد ذكرت رواية للإمام الزهري في الأحاديث الصحيحة أن غزوة بني النضير حدثت بعد غزوة بدر، لكننا لا نستطيع القول في أي عام وشهر كان سادة مكة كتبوا رسالة إلى بني النضير والتي حرضوهم فيها على قتال محمد صلى الله عليه وسلم، وإلا سوف يقاتلونهم. فتشاورت بنو النضير وقررت اغتيال النبي صلى الله عليه وسلم بمكيدة، واقترحوا لذلك أن يدعو النبي صلى الله عليه وسلم إليهم بحجة ثم يقتلوه عند سنوح الفرصة. فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأننا نريد أن ندير بينك وبين أحبارنا مناظرة دينية، فسوف نؤمن بك إذا تبين لنا صدقك. فنرجو أن تخرج إلينا في 30 من أصحابك، وليخرج 30 من أحبارنا للحوار. لقد أرسلوا هذه الرسالة إلى النبي صلى الله عليه وسلم من ناحية، ومن ناحية أخرى أعدوا عدتهم الكاملة لتنفيذ مؤامرتهم، بأنه إذا جاءهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقتله أحبارهم الذين يحملون معهم الخناجر سرا. ولكن امرأة من بني النضير أخبرت أحدا من المسلمين الأنصار الذي كان أخا لها بالقرابة بمؤامرة بني النضير، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان قد خرج من بيته إليهم، فعاد أدراجه وأمر صحابته بأن يعدوا عدتهم للمسير إلى بني النضير فورا. ثم سار مع جماعة منهم إلى حصون بني النضير وحاصرهم، ثم بعث برسالة إلى زعمائهم أنه لا يمكنه الاستمرار في السماح لهم بالبقاء في المدينة نظرا للتطورات الأخيرة،
إلا إذا عقدوا معه معاهدة جديدة وآتوه موثقا بعدم الغدر ونكث العهد. ولكن اليهود رفضوا تجديد المعاهدة رفضا باتا، وهكذا كانت بداية المواجهة. وتحصنت بنو النضير بحصونهم متغطرسين ومتكبرين، أي أنهم لبغيهم وكبرهم تحصنوا بحصونهم مغترين بقوتهم ومنعتهم. وفي اليوم التالي بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أو أدرك بالقرائن أن بني قريظة القبيلة اليهودية الأخرى أيضا تنوي التمرد، فسار النبي صلى الله عليه وسلم مع كتيبة من أصحابه إلى قلاعهم وحاصرها. وحين رأى بنو قريظة أن مؤامرتهم قد انكشفت خافوا واستعطفوا وجددوا معه معاهدة الأمن والأمان والإعانة المتبادلة، فرفع عنهم الحصار. ثم عاد ثانية إلى حصون بني النضير الذين استمروا في العناد والعداء، فتهيأ الظرف للقتال. هاتان روايتان مختلفتان قد وردتا حول أسباب غزوة بني النضير، ومع أن الرواية الأخيرة أدق وأصح من الناحية التاريخية وتدعمها معظم الروايات الأخرى أيضا، إلا أن الرواية الأولى أكثر قبولا عند المؤرخين، كما يوجد في بعض الأحاديث الصحيحة ما يدل على صحتها. فرغم أن الإمام البخاري قد رجح قول الزهري، إلا أنه ذكر أيضا دية القتيلين من قبيلة بني عامر. لذلك لا أرى حرجا في اعتبار كلتا الروايتين صحيحة، لكن مع هذا يجب تفضيل إحدى هاتين الروايتين على الأخرى فيما يخص تحديد زمن هذه الغزوة، لأنه نظرا إلى هذا السياق لا يمكن اعتبارهما صحيحتين في وقت واحد. يبدو أن بني النضير خلقت في شتى المناسبات شتى أسباب القتال، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم ظل يمهلهم ويعفو عنهم، وعندما حدث السبب الأخير بعد حادثة بئر معونة ذكرهم الرسول صلى الله عليه وسلم بجميع تصرفاتهم وخرج لقتالهم. وهذا يعني أن كل واحد من هذه الأسباب كان صحيحا في ذاته، ولكن السبب الأخير المحرك لهذه الغزوة هو ذلك الذي حدث عند مطالبة النبي صلى الله عليه وسلم بني النضير بأداء دية المقتولين من بني عامر، والله أعلم بالصواب. إن كل هذا البيان الذي سردته عليكم مقتبس من سيرة خاتم النبيين. ثم ورد أن المؤامرة الخبيثة التي حاكتها بنو النضير لاغتيال النبي صلى الله عليه وسلم غدرا كانت أيضا من أسباب هذه الغزوة. وكما ذكرت آنفا فإن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بني النضير مع جماعة من أصحابه وطالبهم بالدية. سار رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم يوم السبت فصلى في مسجد قباء مع رهط من المهاجرين والأنصار، ثم أتى بني النضير وطالبهم بالدية. وكان الصحابة الذين خرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم أقل من 10، وكان من بينهم أبو بكر، عمر، علي، الزبير، طلحة، سعد بن معاذ، أسيد بن حضير، وسعد بن عبادة رضي الله عنهم بحسب إحدى الروايات. لما أتى النبي صلى الله عليه وسلم اليهود وكلمهم عن الدية قالوا: نفعل يا أبا القاسم ما أحببت، فاجلس حتى تطعم ثم نرجع لحاجتك. وهكذا تظاهر اليهود بالحفاوة للنبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم كانوا يخططون في السر لاغتياله. كان صلى الله عليه وسلم جالسا في ظل جدار بيت من بيوتهم، فتناجوا وقالوا: لن تجدوا فرصة لقتله أفضل من الساعة، فمن يذهب ويصعد على سقف هذا البيت ويلقي عليه حجرا كبيرا من فوق حتى نتخلص منه للأبد. كتب مؤلف آخر في ذكر هذه الحادث:
فقال حيي بن الأخطب: يا معشر يهود، قد جاءكم محمد في نفر من أصحابه لا يبلغون 10، فاطرحوا عليه حجارة من فوق هذا البيت، ولن تجدوه أخلى منه الساعة، فإنه إن قتل تفرق عنه أصحابه، فلحق من كان معه مكة، وبقي من كان هنا من الأوس والخزرج، فهم حلفاؤكم، فما كنتم تريدون أن تصنعوا يوما من الدهر فمن الآن. فقال شقي من اليهود عمرو بن جحاش: إذن أظهر على البيت فأطرح عليه صخرة وأقتله، والعياذ بالله. حين كانوا يقومون بهذا التشاور، قال سلام بن مشكم أحد رؤساء بني نضير: يا قوم أطيعوني هذه المرة وخالفوني الدهر، والله لئن فعلتم ليخبرن بأننا قد غدرنا به، وإن هذا نقض للعهد الذي بيننا وبينه، فلا تفعلوا. ولكنهم لم يستمعوا له وظلوا مصرين على فعلهم. وماذا فعلوا بعده سأذكره لاحقا بإذن الله تعالى، ماذا فعلوا وكيف خططوا للقتل وكيف عصم الله تعالى رسوله وأفشل خططهم. وفي الأخير أريد أن أطلب الدعاء للأحمديين في باكستان، وفي هذه الأيام تفرض عليهم قيود مجددا. نسأل الله تعالى أن يخلص الأحمديين الباكستانيين من هؤلاء الظالمين قريبا، وأن تتحسن أحوالنا هناك أيضا. تجري هناك محاولات للمقاضاة والتعذيب على أتفه الأمور، وسوف أصلي على بعض المرحومين أيضا بعد صلاة الجمعة، وأتناول ذكرهم أولا. الذكر الأول هو للسيد غلام سرور الشهيد ابن السيد بشير أحمد، والذكر الثاني سيكون للسيد راحة أحمد باجوة ابن السيد مشتاق أحمد باجوة، اللذين كانا من سكان قرية سعد الله بور بمحافظة مندي بهاء الدين، واستشهدا في 8 يونيو حزيران. إنا لله وإنا إليه راجعون. أحد أعداء الجماعة الأحمدية قتل غلام سرور وراحة باجوة المحترمين بإطلاق النار واحدا تلو الآخر. وكان عمر الشهيد غلام سرور وقت الاستشهاد 64 عاما، بينما كان عمر الشهيد راحة باجوة 32 عاما. وبحسب التفاصيل كان الشهيد غلام سرور عائدا إلى منزله بعد أداء صلاة الظهر في مسجد الأحمدية في سعد الله بور، إذ طارده أحد معارضي الأحمدية سيد علي رضا، الذي كان طالبا في المدرسة الدينية المحلية، وأطلق عليه النار بالمسدس قريبا من المنزل. استشهد على الفور نتيجة إصابته بعيار ناري في الرأس. وبعد الحادث غادر القاتل المكان وذهب إلى الجانب الآخر من القرية، وأطلق النار على أحمدي آخر السيد راحة أحمد باجوة وأرداه قتيلا. وبعد ذلك ألقي القبض على القاتل. وبعد الحادث قال القاتل في اعترافاته للشرطة: نعم، لقد قتلتهما، لقد فعل هذا العمل ليصل إلى الجنة. وقال: إنني فعلت كل هذا للحصول على الجنة، ولو كنت رأيت أحمديا آخر لما ترددت في قتله. وهذا هو تأثير التعليم الإسلامي الذي يدرسه رجال الدين على الناس، فهم يعلمون هذا الإسلام وبذلك يشوهون سمعة الإسلام، عاقبهم الله قريبا. جاءت الأحمدية في عائلة غلام سرور شهيد ابن بشير أحمد عن طريق أبي جده حضرة شرف الدين رضي الله عنه، الذي بايع بعد رؤية آية الطاعون مع الآخرين في سعد الله بور بدعوة حضرة مولانا غلام رسول راجيكي عبر إرسال رسالة إلى المسيح الموعود عليه السلام. لاحقا
عندما زار المسيح الموعود عليه السلام مدينة جهلم من أجل قضية عام 1903، تشرف رضي الله عنه بزيارة حضرة المسيح الموعود عليه السلام أيضا. كان الشهيد المرحوم بفضل الله تعالى منخرطا في نظام الوصية، ويؤدي الصلوات الخمس جماعة، ويتهجد ويكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وكان لديه شغف خاص بتلاوة القرآن الكريم بالإضافة إلى الصيام المتطوع. وفضلا عن ذلك كان يقرأ كتب الجماعة بانتظام، وكان من عادته أداء النوافل يوميا، فكان يؤدي ركعتين نفلا للجماعة بانتظام، وكان يتصدق بشكل يومي، وكان يساعد المستحقين سرا، ولم يكن يرد أي سائل جاء إلى منزله. خدم الجماعة بصفته مربي الأطفال، بالإضافة إلى كونه السكرتير العام في الجماعة المحلية سعد الله بور. كان المرحوم شغوفا بتبليغ دعوة الأحمدية، ودخل الأحمدية عديد من النفوس السعيدة من خلاله. وفي الماضي أثناء حملة الإظهار بالشهادتين نال شرف الأسر في سبيل الله مع بعض الأحمديين الآخرين لمدة 3 أو 4 أيام من دون أن ترفع أي قضية ضدهم. قال قائد الخدام في المنطقة السيد شاهد عمران، وهو أيضا ابن شقيق المتوفى: كان الشهيد المرحوم يعرب مرارا عن رغبته أن يوفقه الله تعالى للقيام بشيء يجعل اسمه مكتوبا بأحرف من ذهب في تاريخ الجماعة الأحمدية، وقد حقق الله تعالى رغبته بهذه الطريقة. ترك بين ذويه زوجته السيدة ساجدة برفين وولدين و4 بنات. 2 من البنات صغيرتان، واحدة تدرس في الثانوية العليا والأخرى في الثانوية العامة، أما باقي الأولاد فهم متزوجون. ويضيف أن روح الطاعة كانت فيه كاملة. وذكر رئيس الجماعة أنه كانت تربطه علاقة قرابة بالشهيد المرحوم، وكان يغضب منه في بعض الأحيان. من الطبيعي أن يحدث شيء من الخلاف في العلاقات أحيانا، لكن عندما كان الأمر يتعلق بالجماعة كان يقول لي: إنك رئيس الجماعة، لذا سأطيعك في كل ما تقول طاعة كاملة. هذه القدوة تركها الشهيد. تأتيني شكاوي كثيرة يقول فيها أصحابها إن بعض الناس لا يتعاونون معهم بسبب نزاعاتهم الشخصية، ولكن الشهيد المذكور لم يكن يفعل ذلك قط، بل كان يطيع المسؤولين طاعة كاملة دائما. يقول السيد ملك أمان الله الداعية المسؤول في المحافظة: لقد لاحظت أن السيد مير غلام سرور كان يحضر المسجد مبكرا دائما، ويجلس في الجانب الأيمن من الصف الأول، وينصرف إلى ذكر الله تعالى. كان الشهيد متواضعا جدا، يحب الخلافة بوجه خاص. كان مولعا بمطالعة كتب المسيح الموعود عليه السلام وبتبليغ الدعوة، فكان يحفظ معه أشرطة فيديو وأوديو لندوات سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله للأسئلة والأجوبة وغيرها، وكان يستمع إليها ويشاهدها بكل شوق واهتمام. يقول أحد الدعاء: ذات مرة رأيت في المنام أن هجوما شن على المسجد، وقتلت أنا في أثناء ذلك. وعندما سرد الداعية هذا المنام على الشهيد غلام سرور قال لي: سنرى أينا يقتل أولا، أنت أم أنا؟ يبدو من ذلك أن الشهيد قال ذلك بناء على إشارة خفية تلقاها بهذا الشأن. رفع الله درجاته وأبقى حسناته جارية في نسله، ويوفقهم للعيش بالوفاء والإخلاص الكاملين. الذكر الثاني هو للشهيد راحة أحمد باجوة ابن السيد مشتاق أحمد باجوة، وبيان ذلك أن الشهيد راحة أحمد كان راجعا من مطعمه الكائن قرب محطة الحافلات في سعد الله بور إلى بيته، حين أطلق عليه القاتل المذكور آنفا المدعو سيد علي رضا الرصاص من المسدس وأصابه في رأسه، فسقط راحة أحمد شهيدا في الحال.
لقد دخلت الأحمدية في عائلة الشهيد بواسطة جده السيد رشيد أحمد، الذي بايع نتيجة تبليغ أخيه السيد حفيظ الله دعوة الجماعة في عام 1978. كان الشهيد مضمن إلى نظام الوصية بفضل الله تعالى. كلما وصله خبر استشهاد أحمدي كان يقول مظهرا غبطة: هذه المرتبة لا ينالها إلا سعيد الحظ. كان يحب الخلافة في الجماعة حبا كبيرا، وكانت الضيافة من خصائله البارزة. كان دمث الأخلاق جدا، ويعامل الجميع بالحب واللطف، وإذا أبدى أحد سلوكا سلبيا رد عليه بسلوك إيجابي. سافر إلى قاديان في عام 2018 وبذل جل أوقاته في الدعاء، إما في المسجد أو في بيت الدعاء. كلما دعي لأداء خدمة ما للجماعة لبى الدعوة فورا، تاركا مشاغله الشخصية كلها. ولما كان يملك مطعما خاصا به فكان يجهز طعام الضيوف بنفسه بمناسبات تعقدها الجماعة، وكان يتمنى أن ينذر حياته للخدمة في دار الضيافة ويخدم ضيوف المسيح الموعود عليه السلام هنالك. أحد أبناء عمومته يدرس في الجامعة الأحمدية ويقول: كلما لقيني نصحني: لا تنقض عهد وقف الحياة أبدا، بل استقم عليه دوما، فستكون سببا لعزة عائلتنا. ترك الشهيد وراءه أبويه وأرملته السيدة أمة النور وابنتين، جويرية عمرها 4 سنوات، وزمل راحت عمرها 1.5 عام. رزق الله الشهيدين مكانة عليا في جنة الفردوس، ورحمهما وغفر لهما، وألهم ذويهما جميعا جميل الصبر والسلوان. والجنازة الثالثة هي للمرحوم ملك مظفر خان جوية، الذي توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 93 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان مشتركا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. إن ابنه السيد محمد مطيع الله جوية يعمل داعيا للجماعة في جزيرة هاواي، ولم يتمكن من حضور مراسم جنازة والده ودفنه لعدم توفر وثائق السفر لديه. فيقول: كان والدي رجلا تقيا وملتزما بالدين بالشدة، وكثير الاهتمام بالفقراء، ملتزما بصلاة التهجد والصلوات ال5 وتلاوة القرآن الكريم، وكان إنسانا مخلصا وورعا جدا. قد انضم إلى الأحمدية بنفسه في عام 1953 حين كان عمره 24 عاما، وبعد الإيمان بالمسيح الموعود عليه السلام حدث به تغير جذري، ومنذ ذلك الوقت عاش عيشا مثاليا من حيث عبادة الله والإخلاص للخلافة وخدمة البشرية. وفق لخدمة الجماعة بمناصب مختلفة، منها أنه خدم رئيسا للجماعة في قريته رقم 152 الشمالية إلى 15 عاما. لم نسمع منه قط أدنى شكوى عن أي مسؤول في الجماعة، بل كان ينصحنا دائما أنه إذا جاءكم أي مسؤول في الجماعة وإن كان صغيرا مثل السائق في مجلس خدام الأحمدية المحلي، فإن إكرامه واحترامه واجب عليكم لكونه ممثلا لخليفة الوقت. وكان بنفسه أيضا يحترم الضيوف والمسؤولين في الجماعة احتراما خاصا دائما. أقول: عندما دعوت أفراد الجماعة في عام 2005 للاشتراك في نظام الوصية باهتمام أكبر من ذي قبل، فكر المرحوم في نفسه كيف يمكنه أن يلبي هذه الدعوة. كان المرحوم موصيا سلفا، فأضاف إلى نسبة تبرعه للوصية من 10 إلى 1/3. كان يقول لجميع أولاده: إن التضحية المالية الحقيقية والتبرع الحقيقي هو ما يدفعه الإنسان في أول وقت دون أن يعطي سكرتير المال فرصة لتذكيره. كان من عادته أن يدفع التبرع قبل كل شيء بعد استلامه معاش التقاعد. يقول الداعية المذكور: في عام 1990 ميلاديا احتاجت جماعتنا المحلية لبناء المركز، فأهدى المرحوم الجماعة دون أدنى تردد أرضه الخاصة الكائنة قرب المسجد داخل القرية. رحم الله المرحوم وغفر له ورفع درجاته ووفق أولاده أيضا للاستمرار في حسناته.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.